ازيكم يا عشاق الحكاية الغامضة؟ انتوا مستعدين لرحلة جديدة في دهاليز الحوادث الحقيقية؟ انا كل اللي عليا ان انا هستعين بشوية من مهاراتي عشان نكشف الحقيقة ونوصل لاستنتاجات منطقية، وكل اللي عليكم انتوا تحطوا السماعات وتعيشوا معايا الحكاية. بس قبل ما نبدأ اعملوا لايك وشير للفيديو وفعلوا علامة الجرس. هتعمل ايه لو قلتلك ان انت شغال وقت طويل جدا في الحر وجعان، وفجأة ظهر لك حد ادالك اكل كتير لحد ما يشبعك انت والناس اللي معاك، وتمر الايام وتعدي وتعرف ان اللي انت اكلته ده لا لحم خروف ولا بقر ولا اي حاجة من دي، وان ده لحم بني ادم؟ هتعمل ايه؟ بتبتدي الحكاية في 2018 في الإمارات في مدينة العين بالتحديد. قصتنا النهاردة مختلفة شوية عشان ما نعرفش أسامي أصحاب القصة، لأن الشرطة الإماراتية كانت متحفظة جدا عن أي معلومة عن الجريمة دي بالتحديد. المهم إن كان في شابين اخوات من المغرب سافروا للإمارات عشان يشتغلوا هناك، لكن كل واحد فيهم كان في محافظة بعيدة عن التاني. كانوا متعودين من أول يوم سافروا فيه إن هما يكلموا بعض كل يوم، ولو كانوا حتى مشغولين ما كانش بيعدي اسبوع غير لما بيكونوا مطمنين على بعض وعارفين عن بعض كل حاجة. المهم ان الاخ الكبير فضل فترة بيكلم اخوه واخوه مش بيرد، وفضل على الحال ده فترة كبيرة مختفي، وتليفونه مع الوقت اتقفل. الموضوع ده فضل 3 شهور او اقل حاجة بسيطة وهو مش عارف يوصله، فبدأ يقلق، فقرر ان هو يكلم اهله ويفهم منهم لعل وعسى يكونوا عارفين عنه اي حاجة. لكن للأسف ان اهله هم كمان ما كانوش يعرفوا عنه حاجة من نفس الوقت تقريبا. هنا قرر الأخ إن هو يسافر لمدينة العين اللي أخوه كان عايش فيها ويدور عليه، وفعلا سافر وفضل يدور هناك ومعرفش يوصل لأي حاجة. ولما سأل الناس اللي كانت مع أخوه في الشغل قالوا له إن هما تقريبا من نفس المدة ما يعرفوش حاجة عن أخوه، لأنه ما جاش الشغل وملهمش علاقة ببعض بره الشغل. فقرر الشاب إن هو يروح لحبيبة أخوه، أو بمعنى أصح وأدق عشيقة أخوه، ودي بقى كانت مغربية زيهم وكانوا مرتبطين بقالهم 7 سنين. ده كمان أخوه كان عايش معاها وهم مش متجوزين، فراح لها الأخ الأكبر عشان يشوف أخوه عندها أو حتى يسألها عليه، لأن أخوه ما يعرفش غيرها في العين. لقاها بتقوله إن هي برضو ما تعرفش عنه أي حاجة من فترة كبيرة، وكانت بتتكلم معاه بطريقة وحشة جدا، وقالت له ما تخلي مامتك هي اللي تقولك هو فين، مش هو بيسمع كلامها في كل حاجة وعايزة تجوزه قريبتكم؟ فأكيد هو معرفة خطواته ايه، أو خليها هي اللي تدور عليه. أنا أول ما عرفت إن هو وافق على اللي مامتك عايزاه أنا طردته من عندي، لأني ما بقتش حابة أعرف عنه أي حاجة ولا أشوف أي حد يخصه. وراحت بعدها طردة الشاب وقالت له ما شوفش وشك في مكان تاني أكون أنا فيه. الشاب مشي بس ما اقتنعش بأي كلمة من اللي هي قالتها، لأن أخوه حتى لو راح في أي مكان كانت هي هتبقى عارفة هو راح فين، ومن كلام أخوه عنها إن هي مش هتسيب علاقتهم تنتهي بسهولة، خاصة كمان إن هو عرفها بالكلام اللي أمه بتقوله وردها عليه. فطبيعي إن هي كمان تبقى عايزة تعرف هو فعلا بيتكلم بجد ولا عايز يسيبها وخلاص، وإن هو ممكن يكون عامل الحوار ده كله عشان يضحك عليها ويسيبها. فأكيد إن هي كانت هتراقبه عشان تتأكد، وده كان استنتاج الأخ الكبير من حكاوي أخوه الصغير عن البنت دي. فالقلق زاد عنده أكتر، ومن غير أي تفكير راح للشرطة وقال لهم إن أخوه مختفي بقاله فترة داخلة على 3 شهور، وإن أخوه ما يعرفش أي حد في مدينة العين غير البنت دي، وحكى لهم عن كل حاجة حصلت لما راح للبنت وعلاقتها بأخوه إيه، وإنه حاسس إن أخوه في مكان والبنت دي عارفة معلومات عنه ومخبياها. الغريب في الموضوع بالنسبة لي إن الأخ الكبير كان مستني إيه عشان يروح يبلغ الشرطة أو حتى يروح يدور على أخوه؟ ليه ما بدأش يتحرك من أول أسبوع أو حتى من أول شهر؟ الوقت ده كله محسش بحاجة غريبة؟ وليه ساب كل الوقت ده يعدي، خاصة إن في عادة ما بينه هو وأخوه إن هما يطمنوا على بعض باستمرار، فالعادة دي انقطعت، فإزاي هو مقلقش؟ المهم اتعمل طبعا محضر اختفاء، لان زي ما احنا عارفين ان المحضر ده بيتعمل للأسف بعد 24 ساعة من الاختفاء. بعدها جابوا البنت وسألوها تعرفي ايه عن الشاب ده؟ قالت لهم نفس الكلام اللي قالته لاخوه الكبير، وان هي طردته من بدري من اول ما عرفت اللي هو عايز يعمله. ورغم الكلام اللي هي قالته ده الشرطة فضلت شاكة فيها، لانها كانت بتتكلم بطريقة كلها مليانة انتقام وغل، وكمان بسبب اصرار الاخ الكبير انها عارفة حاجة. فالشرطة قررت ان هي تروح تفتش الشقة بتاعتها لعل وعسى يكون في دليل ضدها يدينها او دليل لبراءتها. وفعلا راحوا فتشوا الشقة وما لقيوش فيها اي حاجة ولا اي اثر،
فخلاص كان التفتيش انتهى ويأسوا خارجين، لحد ما لقى واحد من فرقة البحث اللي كانوا بيفتشوا الشقة سن بني آدم في الخلاط المطبخ. انتوا متخيلين؟ طبعا الشرطة أخدت السنة دي وقبضت على البنت لحد ما يشوفوا ايه حكاية السنة دي. بعدها الطب الشرعي أثبت ان السنة دي البني آدم، وتحليل الدي ان ايه أثبت ان السنة دي فعلا للشاب اللي بيدوروا عليه. ولما واجهوها بالكلام الطب الشرعي طبعا هي أنكرت في الأول، لكن مع الضغط انهارت واعترفت بكل حاجة. قالت لهم ان هي خلصت عليه بعد ما هو ضحك عليها، لان هو قرر ان هو يسمع كلام امه ويتجوز قريبتهم وما يتجوزهاش هي بعد كل السنين اللي عاشتها معاه، وان هي كانت بتحبه جدا وكانت بتصرف عليه وكانت معيشاه كمان في بيتها من غير ما يدفع اي حاجة، وكانت دايما داعمة ليه ماديا ومعنويا. ورغم كل ده هو قرر ان هو يرجع المغرب عشان مامته ما تزعلش وما فكرش فيها اللحظة، مع انها ما استخسرتش فيه اي حاجة. ورغم ان الفرق ما بينهم في العمر كان كبير، هي كان عندها 37 سنة وهو 29 سنة، مع ذلك كانت بتحبه بطريقة هوس. بتقول انا اول ما لقيته بيتكلم كده واني مش فارقة معاه ولا حتى بيفكر معاه اننا نوصل لحل، ما حسيتش بنفسي غير وانا باخد السكينة وبضربه بيها. وقتها لا اتخضيت ولا خفت ولا تراجعت حتى عن اللي انا بعمله للحظة، ولقيت نفسي بخلص عليه خالص. ولما خلصت قررت ان هي تقطعه ل3 اجزاء، وبعد كده حطته في مية سخنة عشان يبقى سهل ان هي تفصل بين اللحم والعظم. وبعدها اخدت العظم وكسرته لحتت صغيرة وحطته في الخلاط عشان العظم يتطحن وتقدر تتخلص منه بسهولة، عشان لو حد اكتشف اللي هي عملته هيتقبض عليها طبعا. اما بقى اللحم اخدته وطبخته وعملته مكبوس وقدمته للعمال الباكستانيين اللي حواليها. والله زي ما بقولكوا كده، المحققين وهم قاعدين بيسمعوا منها الكلام ده كانوا مصدومين، فقرروا وقتها ان هي تتعرض لدكتور نفسي عشان يتأكدوا اذا كان فعلا اللي بتقوله ده صحيح ولا من تقصير الصدمة ولا من وحي خيالها، لان مفيش بني ادم طبيعي يعمل كل ده ويتكلم بالسهولة دي. وللأسف بعد ما اتعرضت على الدكتور طلعت بكامل قواها العقلية. فبدأوا يسألوا الجيران والناس المقربين ليها إذا كانت أصلا هي كانت بتتعنف منه أو كان في مشكلة أو كانوا بيسمعوا صوتهم عشان توصل للمرحلة دي ولا في إيه. فواحدة من صحباتها بتقول إن هي راحت لها من فترة ولقت بقعة دم على الأرض، بس هي لا سألتها ولا اهتمت لأنه عمر ما كان هيجي في دماغها حاجة زي كده، وقالت إن هي ما تحرجهاش عشان هي مش منظفة بيتها كويس. غير ان البنت اصلا مفيش اي ميول عدوانية ان هي تعمل حاجة زي كده اصلا، ولا عمر الجيران ولا الناس المقربين ليها شافوها ان هي حتى بتعمل مشكلة وبتزعق بصوت عالي، وكانت بتتعامل عادي جدا مع كل اللي حواليها. وكمان ما كانش فيه بينها وبين اي حد مشاكل من وقت ما سابت المغرب وجت للامارات. طبعا بعد كده اتحكم عليها بالسجن مدى الحياة واترحلت للمغرب. كده تكون خلصت حكاية النهاردة، لكن في كام سؤال كده شاغلين دماغي واكيد شاغلينكوا انتوا كمان. اول حاجة، ايه احساس الناس اللي اكلت من الاكل ده بعد ما عرفوا الجريمة دي؟ والسؤال التاني، هو في حد بيحب حد يعمل فيه كده؟ السؤال ده بالتحديد سألوا معظم الناس، لحد ما في مذيعة على الBBC عملت مداخلة تليفونية مع دكتور نفسي وحكت له الجريمة بالتفصيل، وده كان رد الدكتور. هل الحب قد يصل به الحال إلى القتل، يعني الانتقام؟ طبعا الإنسان الذي لا يحتوي على سلام داخلي وعلى قدرة عالية من تقبل جميع التجارب في الحياة قد يكون عاجز عن التعاطي مع خسارة ما، والخسارة هي ليست خسارة الشخص الآخر أو الشريك أو الحبيب، ولكن خسارة شعور معين من الداخل يمزق صاحبه. ولكن الإنسان يعني يتعاطى مع التجربة تجربة الخسارة، خاصة ما يتعلق بالتجارب العلاقات العاطفية بشكل إسقاطي، يعني أو بشكل يعني يسقط فيه تعويض عن هذه الخسارة الداخلية، يسقط فيه الذنب على الغير. لو عندكم اي معلومات اكتر من اللي انا قلتها ياريت تكتبولي في التعليقات، ولو في اي جريمة او في اي حاجة انتوا حابين نتكلم فيها ياريت برضو تكتبولي في التعليقات. وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتعملوا لايك للفيديو وتفعلوا علامة الجرس.